والله لسه ما داب، بس عادي بحط من الزيت تبع القطرميز. شوفوا شو رح اعمل. مثلا حتى المكدوسة شوفوا شو صاير فيها هيك عم ليش؟ مجمدة مجمدة، وكانوا بالبرادة طلعوا، ما بعرف شو صاير لها مجمدة. كم مكدوسة حط لكم؟ كم مكدوسة حط لكم؟ حط لكم جد ليش هيك؟ مو كانوا بالبراد مجمدين، حتى الزيت مجمد. شلون هي عاملة هيك يعني مخشبة، يعني مخشبة، ما بعرف شو صاير. okay تمام. هلا بنجيب القطرميز هذا. لا بدنا نروق هيك اعصابي مشلولة. انا لازم انا حزري شو اخذ الحبة. امبارح اخذتها بالليل، بس لازم بعد الافطار. ايه ايه، بس امبارح نسيت حاول أخذها. انا وانا انت مع اعصابك محلولة اكثر مني. لا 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 لا، خلص هعمل هيك الخطة دقيقة. الخطة البديلة. إيه لا كثير over، يعني مين مسكره؟ بجوز ضافت هو على فكرة. ايدي. لا هيك انا عم بكبسه اكثر يمكن لتحت، صح؟ لا لا كثير over. شو بك حبيبي؟ شو بك يا قلبي؟ يا قلبي يا روحي. يا قلبي مو هيك اتفقنا، بدي زيت منك، ما بدي شيء، بدك تزلي لانه بدي اخذ منك شوية زيت. طب اجتني فكرة. زيت زيتون. لا مو هيك فكرة. حطي ايدك فوق ايدي. كيف يعني؟ لا انت حطي ايدك فوق مشان ما اوجعك. ايوه افتلي معي. انا حوجع لك ايدك، يا حتتعب بايدك اكثر ما هي عم تتعب بيها. لا خطة فاشلة، عم بمزح. لا عن جد شوفوا انه كثير over. شو هاد؟ انا بعرف انا شاطرة بفتح هاي الاشياء يعني، بس انت انا عايشين الحمل. لا لا بدنا خلص ان شاء الله عمرك ما تفتح يا حقير. اعصابي تلفت. خلص رح احط شوية زيت زيتون. عن جد إيه تعبت، ما بيأثر يعني هيك. ترميز المكدوس كان بدي اخذ منه شوية زيت. اضرب انت واللي وجعك. عصب هلا انا والله ايدي صارت توجعني. شوبت والله، شوبت على السيرة، على السيرة، شنو سيرة؟ شنو سيرة؟ هلا بدنا دقيقة. بالنسبة للجبنة خليها تتصفى. بفحصها فيها شيء ما فيها شيء ضروري. لا أول بالنا حبيبي. هلا بدي اجيب المبراشة، تمام، لانه انا رح اسوي لها قلت لكم بيت خرافي. بما انه رح اسوي بيت خرافي رح احط هاي الجبنة كلها. اخ يا ايدي والله العظيم صارت توجعني هاي الجبنة. بدي البشعة مشان احطها فوق البيض. الموضوع سلس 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 سلس، عم تمزح معكم. سلس. بس التراميز انهرت انهرت خلص. بنشوف بشكي الزيت البلدي، بس الزيت تبع المكدوس مو بيكون هيك الزيت متخمر مع المكدوسات فبكون كتير طيب. هو بيكون اصلا زيت بلدي كمان، بس انه يعني انت حطيتي لي مكدوس بالتراميز؟ لا ما فتح معك؟ ما فتح معي، كان بدي اخذ منه شوية زيت. هاي الجبنة ما بعرف بحس بس حاجة؟ لانه ما راح اعمل كثير بيض، يعني ما راح اسويها كلها. انا كنت مفكرة اسويها كلها، بس شفت الكمية هلا هيك، لانه هدول هلا بفرجيكم كيف بحطهم بس على الوش. بحاول عن جد ما اقلب الحرارة على وشي كثير لانه خطر، بتصير بخطر. خلينا انا لحبيبي شلون نغسل ايدينا مع بعض عن جد. وبدي اقشر الخيار قبل ما ابلش بالبيض مشان كل شيء يكون جاهز عندي. بعدين فكرت بشي، قلت انه مشان ما يبرد البيض، لانه مو طيب البيض اذا برد، فالواحد لازم دغري يفطر. فقلت خلص ببلش بالبيض بس يجي عمار. كتير باردة كتير، مو شوي يعني. ماما يعني البراد عنا كتير بارد، يعني كتير مو شوي، مبوز. بتعرفوا انا كثير بحب الخيار، يعني هلا انا بشكل عام يعني ما في بحبه كثير مع الخضروات، بس بحب مثلا سلطة الجرجير، Caesar salad، هدول بحبهم، بس مو انا سوي، يعني يجوا جاهزين لعندي. خلص هلا هيك بكون خلصت الفطور، بس خلص ببلش هون مجهزتهم. طلع بس المقلاية البيض بس يجي عمار. المقلاية اللي سويت فيها كيكتي امبارح كثير ماما عجبته والله. الصبح عم نشرب قهوة بقول خلص هاي بتعتمدي لي اياها الطريقة، بس المرة الجاية بدي اياك تحطي لي موزتين، لانه هيك طيب يعني، مو انه الموز بيكون ظاهرة طعمته، فحبيته. خلصت الخيار. الساعة 1:30 عنا، رح تصير 2 كمان. اجواء فيروز، هلا هيك بتضل العصر فيروز معنا. هاي الجبنة تكون نشفت يعني، بحطها بالصحن. غير الصحن حط اكبر، بس انه خلص هيك تمام. يعني الجبنة، الخيار، الزبدة، مربى، هاي شو كان اسمها؟ مرتديلا. لبنتي، مكدوساتي بالبيض لبين ما يجي عمال، لانه حيجي. بس بتعرفوا شو؟ ما لقى لي واقي الشمس اللي انا بدي اياه، قلت له خلص فبلكي المساء انا بس تغيب الشمس، لانه انا لازم بلش احط واقي شمسي كمان، ضروري ببعد عن الحرارة. okay، بحط زيت زيتون، اعمل الخلطة هلا على طريقتي. تمام، بس خلي هذا يحمى الزيت. هلا انا كثير منيح فتحته يعني، بس مو لهالدرجة اني ما اقدر اسوي بيض كمان يعني. لا لا بظن بتحسن. انا هيك رح اعمل لبين ما يعمل بيض بيضة. بس هيك البيض كل شيء الا البيض. على فكرة انه الفطور صار جاهز، بس انه ليحمى الزيت هون خلص، بيض والجبنة والملح هذا.